كيف السنة عم تركض والله. اجى على هي يون، شوف هي شو عملت له؟ هاي. وقفت على حيلها. روكسي. ما صبيتوا لي شاي؟ لا ما صبيت لك ماما هيك. لا عم تعمل هيك، عم تطخ عليك. مين؟ رعبتني رجع. انا خايفة على القطة لا تعضه، بدها تتحولت القطة لكلب والكلب يصير ينوي. هي خرمشتها ذاك اليوم. شو ها؟ مو عارف هذاك. قلت له؟ والله اعطيني هذيك في عندك هذيك لسه. الجبنة، الجبنة طيبة. رجعي اضربيه ابره، هو ويا نام عمي. كثير ابره، ما يحسن ياكل هالاكل كله. اليوم عم نتعب، بصير عندنا موت احمر. إيش في 17 ليش؟ 17 ساعة صيام. تسقط تحت الشمس. شوك. ايش هاي؟ لنتزوج. ضل مسك الصحن يعني بدي اكل. اكلت فضة الصحونه والله. صح. ما هن حضرة جنابه لا، بس لك حاجتك مشيها تركيا. ما ما هن حضرة جنابه ايش عاملين؟ مسحي لي وجه الصحن بس حاطين، عرفتي ما انا معرمينه. لا مشان يزيد هذا حاج بقى تنفخ علي. ده انا القطة ضل بالي عليها، تعا يا ابن الهذا لهون. لا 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 لا. ابن الهذا. ما بعدك كيف بيعرف علي بكره الصبح. مع زعتر الجبنة طيبة. القط تاع القطة كل هذاك اللي بيطلع. اعطوني هاي، هاي ايش هاي؟ هي لها وصفه، الجبنة الفرنسية. ايوه، ايش لونها حمراء ولا ايش على عيد الحب؟ تجي على عيد ولا- الحب. لا، لا. دحشت اللقمة. والله. لا لا لا. لك طول بالك بس خذ نفس، ما يجي صبر، ما يجي صبر. ايش قط فيها سمنه. ايوه. على على. هاي مثل اشقوان ولو. ايه بس هي بدي اعمل فيها وصفه انا. وصلت ايش؟ اعطيني لهون، اعطيني بدي اكل. لا والله بدي اعطيك، طول بالك. فكرنا. وجهي. مو اخذ بونجارو؟ اعطيني لهون. خذ بس ايش فيها؟ ايش قط فيها سمنه؟ والله ما بعرف يا عمي شو هاي. قال طيبة دوقها. خليني ابلع، طولي بالك. ادوق اشوف انا. ما اخذوها. عم تاكل مدبق عجيبة. مدبق. بدك؟ هي طيبة للوصفه بدي اعملها. كل. انا وصفه تعملها، انا عرفت لك اياها انا وابني هذه. اسمع. كله صح. هون طيبة. بس وصفة ايش بدك تحطي لها؟ انت حاطه هلا منها فوق البيض يمكن. على فكرة ما لها طعم. لا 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 ما حطيت.